زوار، انا صار لي يومين ما نايم، واحس جسمي كلش تعب ونعسان. اذا شفتوني غفيت قعدوني. خويا، اذا نعسان خلي بديلك يسوق. ما عندي بديل، انا وحدي. بس اللي اطلبه منكم، اذا شفتوني نمت قعدوني. خويا، اذا نعسان اطبق ونام، هاي ارواح الناس مو لعبه. لا، ما يحتاج، هو بس هذا الدرب، اريد اوصلنا وانام. بس شنو، مو تنسون، انتبهوا علي، اذا شفتوني غفيت قعدوني. والله تعبتني السيارة مال طاهر، قلت له الماكينة تعبانة ما تفيد، خل ابدلها، ما ياخذ الحكي. شلونك سعدي؟ طاهر، همزين اجيت. خير، شكو؟ السيارة بعد ما تشتغل، لو توديها لأي مصلح بعد ما يشغلها. والحل شنو؟ الحل مثل ما قلت لك، لازم تبدلها ماكينة. انا ما عندي فلوس ماكينة. جا ما تشتغل، اخذها اطبقها ببابك وعوفها. خويا، شلون اعوفها؟ هي هسه جاي خيرها، وزوار جاي ترجع لاهلها، اريد اشتغل بيها. بعد انت بكيفك، غير الماكينة ماكو حل. هي الماكينة بيش؟ عندي خوش ماكينة سعرها 13 ورقة. خويا، راح انطيك خمس ورقات وشتها، والباقي ولا 40 انطيك اياه. لا، ما اقدر، خاف ما تجيبهن، وانا شغل بيع وشراء. شنو السالفة ما اجيبهن؟ جاي اقول لك الشغل خير من الله، راح اشتغل ارجع بالزوار، وهاي السنة مقرر نوم ما نام. يعني ما تشلع قلبي بيهن؟ ابد والله، لا تخاف، خلال 5 ايام هنا يمك. هاي هي، اتفقنا، راح اشدها. انا هسه رايح لصاحبي البديل، راح ابلغنه حتى اقول له بس تكمل الماكينة نطلع للشغل، وانت بعد شوف شغلك. على راحتك، وان شاء الله شايف كل الخير. من البداية وقول بدل لها ماكينة، ليش اصلح وتشلع قلبي؟ شلونك مفيد؟ هلا طاهر، هلا. مفيد، الزوار بدأت ترجع لأهلها، وهاي فرصتنا. طاهر، انا نسيت اقول لك. شو تقول لي؟ غير حبوبتي مريضه واهلي كلهم بالزياره، بعد ما اقدر اشتغل. شنو ما تقدر تشتغل؟ شيال اللي يسوق بدال اذا انا عسس؟ والله ما اقدر اعوفها، وحالتها كلش تعبانة وبس انا الها. لا اخويا، ما يصير هيك، خلي واحد بدالك يمها، لان هاي فرصتنا، وانا هم اريد اطلع فلوس الماكينة بدلتها، اذا ما اطلعها بهاي المناسبة. بعد شوكت اطلعها؟ لا والله، قلت لك ما اقدر اعوفها. يا اخي، جا شلون؟ اذا انا عسس شقل للعالم؟ اوقف خل انام، وهي العالم بس عوسه توصل لاهلها. شوف لك واحد غيري. وين القى واحد غيرك؟ وحتى لو لقيت، ما ماخذ شمرة سيارتي، وجوز ما يعرف يسوق ويقوم الماكينة علي. كان قلت لك ما اقدر اعوفها، حبوبتي وحدها بالبيت. يا اخي، مبلغني قبل فترة حتى اشوف وضعي، صدق كذب. والله ما كنت ادري يروحون للزيارة ويخلونها يمي. هسه كلش ما بيها مجال؟ لا والله، ما اقدر اطلع. مفيد، انت بس اسمك مفيد، عمرك كله ما فدتني. شو اسوي يا طاهر؟ والله ودي اشتغل، بس طلعت لي هاي السالفة. ها هي، على راحتك، راح اشتغل لوحدي، راح اتحمل النعاس شلون ما كان. طاهر، دير بالك، مو تنام وتسوي حادث وتكتل الناس. لا، ان شاء الله ما نام. خاف تحس بالنعاس، اطبق نام لو ساعة، لو حتى يحجون عليك الزوار تحمل. الله كريم خويا، يلا انا رايح للجراج، حتى لو اخذ لي 10 نفرات واطلع بيهم. الله وياك طاهر، درب السلامة ان شاء الله. هذا طاهر يخوف، بس لا يضغط على نفسه ويسوي حادث على مود فلوس الماكينة. انا كان رحت وياه، بس المشكلة حبوبتي ما حد لها. يلا، ان شاء الله تعدي سلامات. صدق كذب يا مفيد، هي هاي دقة تقول لي ما اشتغل وياك؟ هسه انا اذا نعست من يسوق بدالي؟ بس ما يهم، راح اتحمل النعاس وما نام، ما اخلي زاير ما ارجع لاهله، حتى اطلع فلوس الماكينة وانطيها لمصلح سعدي. هي هاي فرصتنا، لازم نتحمل النعاس وما ننام. هاي بصرة ناصرية، هاي بصرة ناصرية، تبريد فول. هلا بالزوار، هلا. هاي بصرة، هاي ناصرية. هلا بيهم هلا، ما بقى شي نطلع. هاي بصرة، هاي ناصرية. واحد بصرة، واحد ناصرية. هلا بيهم هلا. زوار، خاف الواحد يأخرني، تدفعون على 1000 زيادة ونطلع. هاي جت حجية، بلكي ناصرية بصرة، خل اشوفها. السلام عليكم يمه. وعليكم السلام، هلا يمه. يمه اريد تاخذني الحبوبه. تدللي يمه، هو انا طالع ناصرية بصرة. يلا ركبه خلينا نطلع ما دام قبطنا. زوار، فدوى لعينكم، اجوا على الكروة. يمه اجل الكروان. البصرة 11,000 والناصرية 8,000. يمه انا اوصل الحبوبي ايش قد ادفع؟ هو 8,000، وانا يمه ما ادخل الحبوبي، راح انزلك بالناصرية وانت روحي الحبوبي. صار يمه صار. الشغل خير من الله، بس انا احس جسمي تعب ونعست، والله ما ادري انام، ما ادري اكمل واخذ بعد دروب. بس هي مو مال نوم، هاي فرصتنا بالسنة مرة، خل اتحمل واخذ بعد دروب. ولا انسى انا مطلوب 8 ورقات للماكينة، لازم اطلعهن. خل اطبق على موكب، اشرب شاي واكمل شغلي. والله ظليت ما اشوف من النعاس، وحتى راسي داخ. هي هاي دقة يا مفيد تعوفني بعز الشغل. يلا خل اخذ بس هالدرب وانام مرتاح. هاي بصرة، هاي بصرة، هاي ناصرية. هلا بيهم هلا، ما بقى شي ونقبط. هاي بصرة، هاي ناصرية. بعد واحد ونطلع. يلا وين ابو البصرة، وين ابو الناصرية؟ يا هلا مرحبا بيهم. السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا ايش قد الكروه؟ النفر للبصرة 11,000 وللناصرية 8,000. هاي تصاير بيك، شو عيونك حمر؟ ها هن هيك ما بين شي. خويا يا هن هيك، خاف انت نعسان وما نايم. لا نايم، بس انا عندي حساسية وصار عيوني حمر. لا تخاف خويا، اركب اركب. والله انا جاي اشوف وراك تعبان، خاف ما توصلنا. لا يا اخوي شنو السالفة؟ اركب ولا تخاف. يلا راح اركب والله كريم. زوار، انا نعست كلش، اريد واحد يسولف وياي حتى ما انام. كان ما اعرف انك منعس، مبين من عيونك. اي والله صار لي تقريبا يومين ما نايم وجسمي كلش تعبان. خويا خلي واحد بدالك يسوق اذا انت تعبان. ما عندي بديل، ما طلع وياي. والحل شنو؟ خاف تنام وتقلبنا. اذا شفتوني نمت قعدوني. خويا احنا نظل نراقبك، هاي ارواح الناس مو لعبه، اذا نحسن نطبق نام. لا بس خاف اخفى واغمض عيوني، قعدوني بسرعه. تمام خويا تمام. والله ظليت ما اشوف من النعاس، راح اموت. هاي شنو؟ شو هذا نوم؟ خويا انتبه راح تطلع عن الشارع، خويا انتبه انتبه، هاي سيارة قدامك. اخ يا ابوي، اخ يا ابوي راسي، شنو هاي وين انا؟ الحمد لله على السلامة طاهر. منو انت؟ وين تروح؟ ناصرية وبصرة؟ انا دكتور. دكتور ما طلعنا فلوس الماكينة. يا ماكينة؟ الماكينة شداها سعدي، ما طلعنا فلوسها؟ وانت سويت بنفسك هيجي على مود الماكينة؟ شو مسوي؟ مسوي كارثة، غير صاير لك يومين ما نايم والسوق. دكتور هسه انا وين؟ بالجراج وشنو؟ انت بالمستشفى صار لك 5 ايام. 5 ايام؟ اي صار لك 5 ايام هنا، مو من الحادث، من النعاس. دكتور راكبين وياي شلونهم؟ فما بيهم شيء. الحمد لله اي شيء ما بيهم، كلهم رجعوا لاهلهم. انا ضغطت على نفسي على مود اطلع فلوس الماكينه. انت ضغطت على نفسك على مود الماكينه. المكينة، واكو ناس على مود الطمع ما يصير، ها طريق خطر لازم تنام. الحمد لله عدت على خير، وهذا كان درس الي، بعد لو احس بذرة نعاس ما اسوق. يا ريت.